السلام عليكم. كيفية الهجرة واللجوء والسفر إلى أستراليا وأهم المعلومات عن هذا الموضوع. تقع دولة أستراليا في منتصف الكرة الجنوبية جنوب شرق آسيا وغرب المحيط الهادئ. عاصمتها كامبرا، وهي عضو في الأمم المتحدة ومنظمة التجارة العالمية ومنظمة التنمية الاقتصادية. استقبلت أستراليا الكثير من المهاجرين بسبب ثقافتها المهاجرة وتنوعها الثقافي ومناخها الممتاز وطبيعتها المذهلة. لذلك أصبحت الهجرة إلى أستراليا كثيرة جدا بسبب اقتصادها القوي وانخفاض البطالة لديها. أما عن عدد سكانها فيقدر بحوالي 25 مليون و850 ألف نسمة، واللغة الرسمية فيها هي الإنجليزية، وعملتها هي الدولار الأسترالي. أما عن جواز السفر الأسترالي فهو يحتل المركز الثامن عالميا حسب مؤشر جايد، ويتيح لحامله الدخول إلى 189 دولة بدون تأشيرة. وأهم هذه الدول المملكة المتحدة والإمارات العربية المتحدة والولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد الأوروبي بأكمله، مما يتيح لحاملي هذا الجواز إمكانية السفر بشكل فوري إلى جميع أنحاء العالم تقريبا. لمعلومات أكثر بإمكانكم الدخول على الموقع الرسمي الحكومي لأستراليا من الرابط الموجود في صندوق الوصف أو في أول تعليق مثبت تحت هذا الفيديو. ميزات الهجرة إلى أستراليا والحصول على الإقامة الأسترالية الدائمة: السفر بحرية والاستفادة من إمكانية المعيشة في أستراليا، الدراسة والاستفادة من القروض الدراسية في أستراليا، الحصول على تصريح عمل باستثناء الخدمات العسكرية والعامة، استخدام الضمان الاجتماعي والتأمين الصحي، تلقي الأطفال الخدمات التعليمية والصحية، إمكانية طلب تأشيرة نيوزيلندا، إمكانية استخدام الخدمات القنصلية خارج أستراليا. الهجرة إلى أستراليا عن طريق النقاط: بإمكانك التقديم عن طريق الموقع الحكومي لإدارة الهجرة الأسترالية إذا استوفيت الشروط المطلوبة، وهي أن تكون وظيفتك الأساسية متوفرة من قبل سوق العمل في أستراليا، وأن يكون لديك لغة إنجليزية تعادل شهادتك، وأن تحصل على النقاط المطلوبة وعددها 65 نقطة. ملاحظة: الهجرة عن طريق النقاط تعتمد على عدة عوامل منها السن واللغة والشهادات العلمية وعدد سنين الخبرة. بالنسبة لموضوع السن، أقل من 24 سنة ستحصل على 25 نقطة، ما بين 25 إلى 32 سنة ستحصل على 30 نقطة، ما بين 33 إلى 39 ستحصل على 25 نقطة، ما بين 40 إلى 44 ستحصل على 15 نقطة. أما بالنسبة لموضوع اللغة، المطلوب منك هو أن تكون حاصل على شهادة معترف بها في اللغة الإنجليزية مثل شهادة آيلت، وهناك نتائج ستحصل عليها في الأربع أقسام الموجودة، وهم القراءة والكتابة والاستماع والتحدث. نتيجة 7 من 10 في كل قسم ستأخذ 10 نقاط، نتيجة 8 من 10 في كل قسم ستأخذ 20 نقطة. بالنسبة لموضوع الشهادات العلمية، دبلوم ستحصل على 10 نقاط، بكالوريوس أو ماجستير ستحصل على 15 نقطة، دكتوراه ستحصل على 20 نقطة. بالنسبة لموضوع عدد سنين الخبرة، خبرة 3 سنوات ستحصل على 5 نقاط، خبرة من 5 إلى 7 سنوات ستحصل على 10 نقاط، خبرة من سنوات ستحصل على 15 نقطة، خبرة من 8 إلى 10 سنوات ستحصل على 20 نقطة. لمعلومات أكثر عن موضوع النقاط يمكنك الدخول على موقع حساب النقط عن طريق الرابط الموجود في صندوق الوصف أو في التعليق المثبت تحت هذا الفيديو. الهجرة إلى أستراليا عن طريق العمل: إذا كنت ترغب بالهجرة إلى أستراليا عن طريق العمل، يوجد الكثير من الطرق المتنوعة والتي تخص تصنيفات مختلفة من العمال، ويتم تسمية كل برنامج هجرة برقم محدد مثل تأشيرة العمل الأسترالية 189 الأكثر شهرة، وتليها تأشيرة 190 و489، وفيما يلي سأشرح لكم هذه البرامج. تأشيرة أو فيزا 189 الخاصة بالعمال المستقلين أصحاب المهارات: هذه التأشيرة مخصصة للعمال المهاجرين الغير مكفولين، وهي تسمح لحاملها بالإقامة الدائمة، مما يعني أنه بإمكان الشخص المتقدم في طلب العمل والعيش في أستراليا بشكل دائم، وبعد مرور مدة محددة للحصول على الجنسية الأسترالية. تأشيرة أو فيزا 190 للعمال وأصحاب المهارات المختارين من طرف الولايات أو الأقاليم الأسترالية: تعطي هذه التأشيرة للعمال والموظفين الماهرين الذين يتم اختيارهم من قبل أقاليم أو ولايات في أستراليا، بالإضافة إلى أنها تسمح لحاملها بالإقامة الدائمة، كما يمكن له أيضا الحصول على الجنسية الأسترالية بعد مرور المدة المحددة. ولكن يجب على المتقدم بالطلب أن يكون بكامل الاستعداد للاستقرار في هذه الولاية أو الإقليم لمدة عامين على الأقل. تأشيرة أو فيزا 489 الجهوية للعمال أصحاب المهارات: هذه التأشيرة خاصة بالعمال الماهرين الذين يتم استضافتهم من قبل أحد الأقارب الأستراليين الذين يستطيعون التكفل بهم، وتكون إقامتهم في منطقة أو إقليم يحتاج إلى اليد العاملة، وهي تصلح لمدة 4 سنوات، وبعدها
بإمكانك التقدم للحصول على الإقامة الدائمة، وبعد مرور الوقت يمكنك الحصول على الجنسية أيضا. أهم المهن والوظائف المطلوبة في أستراليا: يوجد كثير من المهن والوظائف المطلوبة والتي تتماشى مع البروفيلات المرغوبة فيها بسوق العمل الأسترالي، الذي يبحث عن الجودة في الكفاءات واليد العاملة، مما يتيح للكثير من العرب فرص مهمة للعمل في أستراليا بمختلف المجالات. وتتنوع المهن والوظائف الموجودة في أستراليا بسبب بنية الاقتصاد الأسترالي الذي يتميز بالنشاط والحيوية في مختلف المجالات والقطاعات. وإليكم قائمة بأهم المهن والوظائف المطلوبة في أستراليا: محاسب إداري، مدير مشروع بناء، أستاذ إعدادي ثانوي، محاسب ضرائب، ممرضون، محلل، مبرمج، مهندس بترول، محاسب عام، طبيب نفسي، صيدلي، طبيب بيطري، مهندس مدني، مهندس برمجيات، مبرمج برامج وتطبيقات، أخصائي أمن تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، الممارسون الطبيون، قابل، رسام الخرائط، مبرمج، مطور، أخصائي اجتماعي، مخطط صيانة، رئيس طباخين. رواتب المهن والوظائف المطلوبة في أستراليا: بسبب رواتب العمال المرتفعة في أستراليا أصبحت تحتل مرتبة متقدمة بين أكثر المرتبات المرتفعة في العالم، لأن أستراليا تتنافس مع أقوى الدول والبلدان في الأجور التي تمنحها للموظفين. وإليكم نظرة عن رواتب المهن والوظائف المطلوبة في أستراليا: مدير تنفيذي 14127 دولار شهريا، مدير تكنولوجيا معلومات 8377 دولار شهريا، طبيب 8175 دولار شهريا، طبيب أسنان 7384 دولار شهريا، مهندس أجهزة 7165 دولار شهريا، مدير مبيعات 6699 دولار شهريا، محلل مالي 6245 دولار شهريا، مهندس ميكانيكي 5913 دولار شهريا، أستاذ محاضر 5865 دولار شهريا، مهندس برمجيات 5798 دولار شهريا، محامي 5790 دولار شهريا، مهندس كهربائي 5774 دولار شهريا، مدير موارد بشرية 5700 دولار شهريا، مهندس مدني 5642 دولار شهريا، محاسب 5198 دولار شهريا، مبرمج ومطور ويب 5090 دولار شهريا، صيدلي 5091 دولار شهريا، ممرض 4592 دولار شهريا، مصمم ويب 4449 دولار شهريا، مصمم أزياء 4252 دولار شهريا، رئيس طباخين 4080 دولار شهريا، مصمم جرافيك 3695 دولار شهريا، نادل 2460 دولار شهريا. مواقع البحث عن عمل في أستراليا: بفضل التكنولوجيا الموجودة حول العالم سهلت التواصل بين الدول والقارات المختلفة، ولأن أستراليا تعد من بين الدول المعاصرة والمواكبة للتطور الرقمي المعروف، أصبح بإمكان أي شخص البحث عن عمل في أستراليا عبر الإنترنت وبدون الحاجة إلى أي شخص. وهذه أهم المواقع للبحث عن عمل في أستراليا: الموقع الحكومي للبحث عن عمل في دولة أستراليا وورك فيس أستراليا، موقع إنديد، موقع أدزونا، موقع كارير 1. وسأترك لكم جميع هذه المواقع في الرابط الموجود في صندوق الوصف أو في التعليق الأول المثبت تحت هذا الفيديو. الهجرة إلى أستراليا عن طريق الدراسة: دولة أستراليا هي واحدة من أشهر الوجهات الدراسية للطلاب الأجانب في جميع أنحاء العالم، وبسبب المستوى التعليمي العالي والأسعار المعيشية المعقولة فإن الطلاب الدوليين الذين يدرسون فيها سيستفيدون جدا. ويوجد الكثير من التأشيرات الدراسية التي تسمح لك بالتدريب أو دراسة تخصصك في أفضل الجامعات الأسترالية الحكومية المشهورة. تأشيرة الطالب: إذا كنت ترغب بالدراسة في الجامعات الأسترالية فعليك أن تحصل على هذه التأشيرة، لأنها تسمح لك بأخذ دورات قصيرة وطويلة الأجل، وهي تتيح لك فرصة الحصول على مؤهل أسترالي معترف به دوليا. وبفضل جودة التعليم العالي فإنك سوف تحصل على تعليم استثنائي، ويمكنك من خلاله الحصول على مؤهلات محترمة للغاية قد تساعدك في الحصول على وظيفة أحلامك في أي مكان حول العالم. تأشيرة الخريجين: عادة ما تكون تأشيرة الخريجين خاصة بالفئة الفرعية 485، وهي أسهل وأرخص تأشيرة تسمح للأشخاص الذين أكملوا دراستهم بالعمل في أستراليا، وهي لا تحتاج إلى صاحب عمل كفيل أو إلى برنامج نقاط. وباستخدام هذه التأشيرة يستغل العديد من حامليها وقتهم في بناء المهارات والمتطلبات اللازمة للتقدم مرة أخرى في طلب الحصول على التأشيرة الماهرة والدائمة في أي وقت كان قبل انتهاء مدة التأشيرة في أستراليا. تأشيرة التدريب: تسمح تأشيرة التدريب 407 للشركات والوكالات الحكومية الأسترالية برعاية المتقدمين المشاركة في أنشطة التدريب المهنية وأنشطة التطوير المهني، وتسمح لهم أيضا بالعمل لدى كفيل في وظيفة أثناء التحاقهم ببرنامج تدريبي منظم يقدمه أحد أصحاب العمل.
وتتميز بأنها تسمح لأي شخص من خارج أو داخل أستراليا التقدم بطلب الحصول عليها، وتتيح له فرصة العيش والعمل كمتدرب في أستراليا لمدة تصل إلى عامين أو أكثر حسب مدة التدريب واصطحاب أفراد عائلته. يمكنك معرفة المزيد عن جميع هذه التأشيرات من خلال الرابط الموجود أسفل صندوق الوصف أو على التعليق الأول المثبت تحت هذا الفيديو. المنح الدراسية: هناك العديد من المنح الدراسية التي يتم توفيرها من قبل الحكومة الأسترالية والمراكز التعليمية والمنظمات الحكومية التي تتوفر على أكثر من 1000 منحة دراسية كل عام لدعم الطلاب المحليين والدوليين. ويمكن للمؤسسات التعليمية العالية في الجامعات الأسترالية تقديم منح دراسية تصل إلى $15,000 لكل طالب بشكل عام سنويا. ولتتمكن من الحصول على تأشيرة دراسية في أستراليا بمنحة دراسية يتطلب معدل تراكمي عالي ومستوى مرتفع من اللغة الإنجليزية مع درجة آيتل 7 أو أعلى. بإمكانك معرفة المزيد عن المنحة الدراسية من خلال الدخول إلى الرابط الموجود أسفل صندوق الوصف أو على التعليق الأول المثبت تحت هذا الفيديو. الهجرة إلى أستراليا عن طريق الزواج. في البداية عليك أن تعلم بأن قوانين الزواج في هذه الدولة تختلف عن باقي الدول، وبإمكان أي شخص أجنبي أن يتزوج من مواطن أو مواطنة أسترالية ليتمكن من السفر إلى أستراليا، ويسمح له بالعمل والدراسة فيها. وبعد مرور عامين على زواجه من الطرف الآخر وعدم انتهاء العلاقة أو الانفصال يمكن له التقدم بطلب للحصول على الإقامة الدائمة. معلومات عن التأشيرة الأسترالية للزواج: يجب أن يكون عمرك يزيد عن 18 عام حتى يسمح لك بالتقديم على هذه الفيزا والزواج بأستراليا. البقاء في أستراليا لمدة 9 أشهر من تاريخ منح التأشيرة. يمكنك العمل في أستراليا عن طريق تأشيرة الزواج الأسترالية. تستطيع الدراسة في أستراليا لكن بمصاريفك الخاصة. شروط الحصول على تأشيرة الزواج في أستراليا: يجب أن يكون كلا الطرفين فوق عمر 18. أن تكون مدة العلاقة بينكم تزيد عن السنة. من المهم أن تقدم سجل عدلي خالي من السوابق. يتوجب عليك إثبات نواياك الحقيقية من وراء هذا الزواج. تقديم جواز السفر والصورة الشخصية أو بطاقة الهوية وعقود الازدياد. لابد من أن يتقدم المواطن الأسترالي بطلب رعاية للشخص الأجنبي الموجود خارج أستراليا. ولمعلومات أكثر عن هذا الموضوع بإمكانكم الدخول إلى الرابط الموجود أسفل صندوق الوصف أو على التعليق الأول المثبت تحت هذا الفيديو. الهجرة إلى أستراليا عن طريق لم الشمل: أجرت دائرة الهجرة الأسترالية محاولة لتجمع أفراد أسرة المهاجرين معا، وأصبحت تقدم تأشيرات عائلية في أستراليا. وتسمح هذه التأشيرة باستقبال الآباء والشركاء والأخوة والأطفال إلى بلدها عن طريق استكمال شروط مسبقة معينة. وتمنح هذه التأشيرة بشكل أساسي للمهاجرين الحاصلين على الإقامة الدائمة أو الجنسية أو لمواطنين نيوزيلندا المؤهلين. مدة معالجة التأشيرة الأسترالية: يعتمد وقت معالجة التأشيرة الأسترالية على نوع التأشيرة، وبشكل عام تتم معالجة معظم طلبات تأشيرة التدفق السياحي في غضون أسابيع قليلة، أي بحد أقصى 4 أشهر، ولكن قد يستغرق الأمر أيضا بضعة أيام فقط إن كان كل شيء على ما يرام. أما بالنسبة لطلبات التأشيرة طويلة الأجل فمن الممكن أن تستغرق عدة أشهر إلى أكثر من عام، وهذا اعتمادا على التأشيرة. تكاليف التأشيرات الأسترالية: تعتمد رسوم التأشيرة الأسترالية على نوع التأشيرة وطريقة التقديم ومدة الإقامة فيها. تأشيرة الزيارة أو السياحة $145 أسترالي. إيفستر أو إيتا مجانا باستثناء رسوم الخدمة القيمة وقدرها حوالي $20 أسترالي. تأشيرة الطالب $620 أسترالي. تأشيرة التدريب $310 أسترالي. تأشيرة العمل من $310 أسترالي إلى $4045 أسترالي، وهذا اعتمادا على التأشيرة. تكاليف المعيشة في أستراليا: تختلف تكاليف الإقامة والمعيشة في أستراليا حسب المدينة التي تقيمون فيها، ولكنها معقولة جدا خلاف الكثير من الدول الأوروبية. فتشمل تكلفة المعيشة في أستراليا تكلفة استئجار أو شراء شقة، وتكاليف الطاقة والطعام والملابس والنقل، والتكاليف الطبية والعلاجية، لأن تكلفة المعيشة في أستراليا بالمدن الكبيرة أعلى بكثير من المدن الأخرى. بشكل عام وعلى سبيل المثال يمكن لأي شخص يمتلك وظيفة أو مهنة مستقرة وراتب متوسط الدخل أن يعيش في أستراليا بشكل جيد وأن يتمتع بحياة جميلة وهادئة. وبإمكانكم معرفة جميع تفاصيل المعيشة في أستراليا إن كان من ناحية السكن أو الطعام أو أي شيء آخر من خلال الرابط الموجود في أسفل صندوق الوصف أو على التعليق الأول المثبت تحت هذا الفيديو. الهجرة إلى أستراليا عن طريق إعادة التوطين: الأمم المتحدة هي الجهة الرئيسية التي يمكن للاجئين المسجلين فيها بشكل نظامي الحصول على برنامج إعادة التوطين، الذي
يعرف أيضا بالسفر أو اللجوء أو الهجرة للخارج، فمن خلالها يمكن لأي شخص أن يتم توطينه في أستراليا عن طريق المفوضية السامية في البلد التي يقيم فيها ضمن حصة أستراليا الدولية من اللاجئين، لأن المفوضية هي من تختار الأشخاص الذين سيسافرون من ضمن قائمة اللاجئين المسجلين لديها. رواتب اللاجئين في أستراليا. تتميز أستراليا بأنها تمنح الشخص المهاجر راتب شهري يقضي له كل احتياجاته ومساعدات مادية شهرية تساعدهم على التعايش والتأقلم فيها. راتب الشخص البالغ الغير متزوج حوالي 850 دولار أسترالي. راتب الشخص البالغ المتزوج حوالي 1282 دولار أسترالي. راتب الطفل الذي لا يتجاوز عمر 6 أو 8 أعوام حوالي 780 دولار أسترالي. مساعدات النيو ستارت للاجئين. تعطى هذه المساعدات إلى الشخص الذي يزيد عمره عن 22 عام ويبحث عن عمل ولم يبلغ سن التقاعد بعد. إذا كان أعزب ومن دون أطفال يتقاضى حوالي 600 دولار أسترالي كل أسبوعين. إذا كان متزوج ومن غير أطفال يتقاضى حوالي 510 دولار أسترالي كل أسبوعين. إذا كان متزوج ولديه أطفال يتقاضى حوالي 610 دولار أسترالي كل أسبوعين. لمعرفة المزيد عن رواتب اللاجئين بإمكانكم الدخول إلى الرابط الموجود أسفل صندوق الوصف أو على التعليق الأول المثبت تحت هذا الفيديو. هذا كل شيء في الفيديو. ملاحظة: جميع المواقع التي تحدثنا عنها ستجدونها في الرابط الموجود أسفل صندوق الوصف أو على التعليق الأول مثبت تحت هذا الفيديو. السلام عليكم.